السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وسؤال أولمبياد الرياضيات. أوجد قيمة إكس. معنا هنا شرطة كسر موجود فوق في البسط 3 إكس ناقص 5، والمقام 5 إكس ناقص 5، زائد هنا في البسط 5 إكس ناقص 1، المقام 7 إكس ناقص 7، ناقص البسط إكس ناقص 4، المقام 1 ناقص إكس. كل ده بيساوي 2. المطلوب إيجاد قيمة إكس. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبياد الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أولمبياد الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا بالنظر في المسألة ككل هنلاحظ ان المقام ممكن ان احنا ناخد منه عامل مشترك. يعني هنا في المقام موجود معايا هنا الخمسة وهنا الخمسة، ممكن اخدها كمشترك، عامل مشترك في المقام طبعا. وهنا السبعة موجودة وهنا السبعة موجودة. طيب ازاي؟ عشان احنا كل ده بنبسط الدنيا على قد ما نقدر. فبنبتدي ناخد البسط ادي 3 اكس ناقص الخمسة كما هو. المقام اتفقنا قلنا ان الخمسة هناخدها كعامل مشترك، يبقى الباقي هنا اكس ناقص كام؟ ناقص 1. هنا زائد 5 اكس ناقص 1 زي ما هي، والسبعة كعامل مشترك، يبقى هنا الباقي اكس ناقص الواحد. هتلاحظ الاكس ناقص 1 هنا ظهرت وهنا ظهرت. طيب وهنا نفس الشيء هنبقى علامة طرح، وفوق اكس ناقص 4، وتحت الواحد ناقص الاكس. هنا هتلاحظ ان الواحد ناقص الايه الاكس، لكن هي المفروض هنا اكس ناقص 1. طيب كل ده بيساوي كام؟ بيساوي 2. طب انا هحاول في المقام ده ان انا اغير الاكس مع الواحد. ازاي؟ طبعا لو غيرت يبقى لابد انك تاخد بالك من عملية الايه الاشارات. هنشوف الكلام ده ازاي. يعني الجزء الاول هنا مفيش فيه اي مشكلة، 3 اكس ناقص الخمسة على 5 هنا مضروبة في اكس ناقص الواحد، زائد هنا ادي 5 اكس ناقص الواحد، وهنا السبعة، وهنا اكس ناقص الواحد. خلي بالك بقى من الخطوة اللي جاية. هنا هتحط إشارة السالب عادي، مفيش أي مشكلة. طيب فوق الإكس ناقص الأربعة زي ما هي، وتحت بقى ناخد بالنا كويس جدا، إحنا هنطلع هنا السالب بره، فبالتالي هيكون هنا إيه الإكس. تمام. طيب وهنا سالب إيه 1. أنا بدلت هنا لو جيت تلاحظ مع تبديل. طب السالب بره ليه؟ خلي بالك هنا هي كانت بالسالب، لما تضرب هنا هتبقى سالب اكس زيها قيمتها. طيب وهنا السالب لما تضربها في السالب اللي هنا هتبقى موجب، والواحد هنا كان في الاصل موجب. فبالتالي هركز بقى ايه مع طبعا الاول بتساوي طبعا 2، ما ننساش الكلام ده. وهنا السالبين دول هنبتدي ناخد بالنا منهم اللي هنا. طيب هنعمل ايه؟ هناخد بالنا كويس في الخطوة اللي جاية هنا معايا اهي. هتبقى اللي فوق البسط كما هو 3 اكس ناقص الخمسة، وهنا الخمسة مضروبة في الاكس ناقص 1، زائد هنا 5 اكس ناقص الواحد، هنا السبعة مضروبة في ادي الاكس ناقص الواحد. هنا السالب بقى وسالب هنا هتبقى ايه؟ موجب. سالب سالب موجب. ناخد بالنا من الجزء ده كويس جدا، الجزء ده. يبقى هنا اكس ناقص الأربعة، وهنا اكس ناقص هنا الواحد معايا كده. ادي هنا دي ناقص 4 ودي اكس ناقص الواحد، ده بيساوي كام؟ بيساوي 2. طيب هنا انا عايز ابحث، هشتغل بقى الجزء الاولاني ده، الجزء ده كله هشتغله على اساس ككسور، الكسور الاعتياديه بنشتغلها ازاي؟ طبعا لما بيكون الكسور موجوده معانا وفي المقامات غير متحده او غير متجانسه، فبنبتدي ان احنا نوجد ايه م الف للمقامات. تمام. فبالتالي هنا هنعمل هنا ده المقام هيكون هنا العدد كبير، الشرط اهي. المقام هيكون ادي الخمسه، هتضربها في كام؟ في السبعة اكس ناقص ايه الواحد. يبقى الخمسة هنا اهي في السبعة، 5 في 7 في اكس ناقص الواحد. تمام. ده المقام المشترك لكل المقامات الموجودة معايا هنا. هاخد مقام ادي المقام الاول ده اقسمه على المقام التاني، هيروح منك الخمسة
والإكس ناقص واحد، والباقي مين؟ الباقي هنا هتتبقى معانا مين؟ السبعة دي. تمام، السبعة دي هي اللي موجودة، أروح ضاربها في مين؟ في البسط اللي فوق ده. طيب يبقى هنا خلي بالك، يبقى السبعة اهي بره اهي، واروح ضاربها في البسط، 3 إكس ناقص الخمسة. جميل جدا. زائد، ناخد الكسر المقام الآخر التاني، نفس الشيء من السبعة اهي والسبعة اهي. يبقى هنا خلي بالك، يبقى الخمسة دي هتروح مع مين؟ السبعة. يعني الجزء ده سبعة في إكس ناقص واحد، الكل ده معاه هنا، هيمين الباقي معانا الخمسة. يبقى الخمسة فوق هتكتبها اهي خمسة، وهتلاحظ معاك إن اهي خمسة مضروبة في مين؟ في كل البسط ده، 5 إكس ناقص الواحد. زائد هنا هتلاحظ ان مفيش هنا اعداد غير الاكس ناقص واحد، اكس ناقص واحد مع الاكس ناقص واحد، يبقى فاضل الخمسة في كام؟ 5 في 7. 5 في 7 بكام؟ ب35. يبقى 35 اهي في الاكس ناقص مين؟ ناقص الاربعة. كل ده طبعا بيساوي 2. هنبتدي بقى نضرب البسط كله كده مع بعض. 7 في 3 ب21 إكس ناقص ال7 في 5 ب35، زائد 5 في 5 ب25 إكس ناقص مين؟ ناقص الخمسة، زائد 35 الإكس ناقص ال35 لما نضربها في 4 ب100 وكام؟ 140. هنا على كام؟ 7 في 5 ب35 ادي اكس، وال35 تضربها يبقى هنا سالب الايه؟ الخمسة، او نخليها كده 35 مضروبة في الاكس ناقص الايه؟ الواحد. ده بيساوي، كل ده بيساوي كام؟ 2. طبعا هنا عايزين نبص الاتنين دي هنخليها ايه؟ هنخليها اسفلها واحد. جميل، عشان طبعا هتاخد طرفين في وسطين الوقت، بس فوق في البسط ده لازم ايه؟ تظبط الدنيا شوية، تشوف تجمع الاكسات مع بعضها. ادي 21 إكس، وهنا 25 إكس، وهنا 35 إكس، يبقى كلهم على بعض يبقى 81 إكس ناقص هنا ال35 والخمسة، يبقى ناقص 40 وناقص 140، يبقى ناقص 180 اللي هي سالب 180. هنا على المقام بتاعنا 35 مضروبة في الإكس ناقص الواحد، ده بيساوي 2/1، ومن هنا هاخد طرفين في إيه؟ طرفين في وسطين. طرفين في وسطين يعني إذا الواحد ده هيتضرب في 81 إكس ناقص 180، ده بيساوي الاتنين هتتضرب في ال35 مضروبة في الإكس ناقص الواحد. طيب هنا يبقى الواحد في العدد ده بيدي نفس العدد، يبقى 81 اهي، 81 إكس ناقص 180، دي بتساوي 2 في 35، يعني معناها 70 مضروبة في الإكس ناقص الواحد. طيب هنا 70 دي تتضرب فيما بداخل القوس، يبقى هنا 81 إكس ناقص 180 بتساوي 70 إكس ناقص 70. طيب هندخل دول الناحية التانية، هنا هيكون معانا 81 إكس ناقص 180، دي هتساوي، أو آسف طبعا هندخل هنا ناقص 70 إكس زائد، لأن كل واحدة بتروح بإشارة معاكسة للإشارة الحالية بتاعتها، زائد هنا لأن كانت بالسالب تبقى زائد طبعا. 70 بتساوي هنا الصفر. طيب 81 وهنا ناقص 70 يعني 11 إكس ناقص هنا 180 وال70 يعني 110، دي بتساوي الصفر. يبقى إذا الإكس بتساوي، او ممكن ان احنا نقول ال 11 اكس دي بتساوي المية وايه؟ و10. يبقى منها الاكس هتساوي ال110 على ال11، 110 على ال11 يعني دي معناها الاكس بتساوي 10، وهذا هو المطلوب. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.